السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وش فيني؟ صلوا على النبي، اللهم صل وسلم عليه. طبعا انا عبد الرحمن رايحين نبي نسوي اعلان تغطية، okay، عن محل ملابس. عبد الرحمن، قبل المحل هذا امسك هذا لبسك. كيف الجيعة؟ هذا الجيعة، تعال جيعة، جايبين لك لبس ترى، ها، هذا عشان البرد. انا عبد الرحمن اخوي عندنا تغطية عن brand Levi's. البلوفر مرة مرة قادح، والله مرة قادح، وعندهم اشياء جديدة، okay، ان شاء الله تنال على اعجابكم. اما البلوفر هذا قوي يفوز. ليش؟ شوف جسمي، okay، مثلا عندك انت ترهلات هنا، اشياء زايده هنا وهنا، okay، يخفيها، okay، كذا يعني تمشي معضل يعني. ولا واللون بعد مره مره قادح. وهذا من قدام، okay، شوف كيف. تفضل تفضل. عبد الله انت؟ ايه. ها؟ ايه. شوف ايش قاعد تسوي؟ توايق من تحت. ايش قاعد تسوي؟ ها؟ ايش قاعد تسوي؟ قاعد تصور يا الابيض احلى والله. لا والله الاصفر، شوف انه اصفر وازرق، شوف. ها؟ انه اصفر وازرق. والله الابيض أخضر. مو حلو هذا، مو ابيض، هذا حليبي. بالله. بالله شيك لي على البلوفر هذا، شيك لي على البلوفر هذا، مرة قاعدة، مرة بطل. هنا شوف الجاكيت هذا يصلح على التيشيرتات ويصلح على الثياب، okay، اذا تبي كذا ولا كذا. تفضل. يا الربع، قسم بالله العلي العظيم ان هذه ادوختني. اذا دخلت بدلت وطلعت اشوف احس بنت جالسه ولا والله وايد. العظيم اللي دخلت قاعد اسوي يا ولد شارع. والله احس ان في واحد قاعد ينتظر هنا، يعني ايش عندكم؟ ايش قاعد تسوون؟ ايش في؟ قم روح بيت اهلك، ما عندك شغله انت؟ شكرا brand Levi's على ثقتكم فيني. انا عبد الرحمن اخوي. تدري شلون جاء الاعلان هذا؟ اقول لهم شلون؟ لا. ها؟ لا امانه، خليني اقول، الله يخليك. لا لا، تعبت يدي خلاص فوق السناب. اسمع، خليني اقول لهم. يلا. اقول لهم؟ لا. لا خلاص ما بقول. okay. غبي ليه؟ okay يلا ايه. اقول؟ لا. لا ما بيقول. تو عليك. طبعا عندهم تنزيلات من 25% الى 50%. شارع العليا. يا يبا يلا يا يبا، والله ما عندي وقت يا يبا، يبا يا الكرشه. اسوي رجيم. وين الرجيم يبا؟ اشفط بطنك يبا، اشفط. كودو. كود. لا هذا ما دخل بالكود. هذه نسمه. بس ليش جايبين دجاج؟ هذا لا. ها يبا، ايش رايك؟ حلو، ما فيها غير هذا اللي ما فيها كتابات. لا هذه يبا brand الامريكي يبا. ما احب الكتابات. ما تحب كتابة؟ لا لا معنى يبا، ما مو كلام مو زين. ها. هذا يعني انها جودة عالية. ها جودة. عليكم ورحمة الله وبركاته، مساء الخير وصلوا على النبي، اللهم صل وسلم عليه، والله يوفقكم جميعا لما يحب ويرضى. طبعا ضباب ضباب في الرياض، انتبهوا يا الربع، اللي يبي يطلع لا يسرع. ضباب والله الزبدة مزوع يا الربع. عرفت؟ العن شكله. ادور اعواد ذا ما حصلت، واشوف السيم. يا ولد انا قلت نسى. واشوف السيم تحت. قلت حقه. وش الصوت اللي طلع؟ يا ولد انا قلت رجال خلاص يعني نسى السوالف الاولى. لا ويقهويني بعد، والله ما القى واحد مثلك. شوفوا رايح نسأل، نقول وين مفتاح السيارة؟ يقول بالسيارة. نقول طيب قفلها، يقول لا ما يحتاج خلها. حيوان. اليوم عندنا اعلان عن ماركة ليفايز. ليفايز معروفة، brand معروف عالميا، زين، وهم اول brand صنعوا الجنز. زين، هذه المعلومة ما تغيب عنكم، حطوها في بالكم. تلاحظون معي محافظين بدقة على نظافة المكان وعلى ترتيب شو اسمه البناطيل والجنوز، حتى البلوفرات. ليفايز عندهم collection خاص بسنوبي، اكيد الكل يعرف سنوبي هذا. تفضل تفضل. عبد الله انت؟ ايه. ها؟ ايه. شوف ايش قاعد تسوي؟ وايد ما انتهى. ايش قاعد تسوي؟ ها؟ ايش قاعد تسوي؟ قاعد تصور يا الابيض احلى والله. لا والله والله. شوف شوف والله، شوف الابيض. ها؟ الناس ازرق. والله الابيض افخم افخم. مو حلو هذا، مو ابيض، هذا حليبي. بالله. هوايا صرتك دوايا.